مواقف وطرائف. واحد بيحكي لي بيقول لي انا واقف على طريق ومستني عربية عشان يركبها، رايح يأدي واجب عزب بلد تانية، وهو واقف وبيشاور. عربية وقفت له فراح ركب في العربية، والشبابيك مقفلة، وكل واحد فيهم ماسك خابور. فقال قلق، قال انزل من العربية. طب كده كده انا هنزل، وكتر خير الناس اللي هم وقفوا لي، ولا هم يعرفوني ولا انا اعرفهم. فنزل وراح العزا ودخل وسلم على الناس وقعد. فقعد جنبيه واحد بيسأله، بيقول له الراجل اللي واقف في الطابور ده هو اسمه شبيه للراجل اللي توفي. قال شيء طبيعي، اخوه بياخد عزاء. طيب وانت هو يقرب لك ايه؟ قال له اخونا الكبير. قال له يعني زي اخوك يعني؟ قال له لا، اخويا الكبير بالفعل. فالراجل نزل عليه سهم الله وقال انا داخل العزا وتهت عن اسماء الناس والناس اللي انا رايح اعزيها. ايه الموضوع؟ انا فقدت الذاكرة ولا ايه اللي حصل؟ فركز افتكر الهبو اللي طلع على دماغه وهو راكب العربية. فمضمون الموضوع اي مكان يكون فيه هبو ما تقعدش فيه عشان ما تلوثش دمك، وكل ده هبو سلبي يطلع على عينيك. وانت في الاساس ما بتشربش، بس اكنك بتشرب زيهم بالفعل. في اي مكان بيكون فيه هبو ما تقعدش فيه، علشان لو انت موظف ممكن تفقد وظيفتك لو حللولك. لو انت رايح شغلانة وحللولك ممكن تفقد الوظيفة اللي انت رايح تتعين فيها بسبب اللي انت كنت قاعد مع ناس وما بتشربش. وهو ده الهبو السلبي، اللي انت ما بتشربش والاخر اكنك بتشرب، والاخر تفقد وظيفتك والشغلانة اللي انت رايح تتعين فيها. فابعد